شيء اكيد متحدث عنكم علوش احتلال الانبار نصف الاسيوية ملقب ظل علوش تعال الكوت يا بعد دقات قلبي. فراغات النصريه هنا قمة زوالي. اخويا الزود وحزام الظهر ابد ما يطيح وظهره ما انكسر، اخوه جناح وتعلي البشر، وما الاخوان بالدنيا خسر. من اقول الدنيا ظلمه يركض يضويني، من اقول الحين راكد هو اللي يشد حيلي، ومن اطيح بحاجة اشوف روحه للتبجيلي. خيي واللي اول مايك، هاي ثاني مايك، هاي ثالث مايك. رابع مايك، خامس مايك، سادس مايك، اجى هذا سجاد، سابع مايك، ثامن مايك، تاسع مايك، عاشر مايك، 11 مايك، 12 مايك، 13 مايك، 14 مايك، 15 مايك، 16 مايك، 17 مايك، 18 مايك، 19 مايك، 20 مايك، 21 مايك، 22 مايك، 23 مايك، 24 مايك، 25 مايك، 26 مايك، 27 مايك، 28 مايك، 29 مايك، 30 مايك، 31 مايك، 32 مايك، 33 مايك، 34 مايك، 35 مايك، 36 مايك، 37 مايك، 38 مايك يا بعد دقات قلبي، 39 مايك، 40 مايك يا بعد دقات قلبي. هذا ما كتب فراغات الناصرية على يد عمكم سجاد احتلال بغداد وعلوش احتلال الانبار، القائد علوش احتلال الانبار والقائد سجاد احتلال بغداد. يلا يبا تشيك تشاو، حيوانات مثل الحيوانات على زرف لماتكم مدقع.